اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. هنتعلم النهاردة ازاي نعمل الكوايل او الدسر، سواء بقى 8 مللي مثلا او حتى 12 مللي زي ما نحب. وكمان هنعمل الاعواد الاسطوانية اللي بنستعملها دايما، سواء المقاس الصغير او الكبير برضو. فيلا بينا نعمل الكوايل مع بعضينا. هنحتاج قطعة خشب مربعة مثلا مقاس 4.5 في 4.5، والبنطة اللي هنعوز مقاس الكويلة يطابق ليها دي بنطة 8 مللي، وزدابة خشب أكبر من ال 8 مللي 9 أو 10 مللي. ناخد بقى الخشبة والبنطة ونروح على الشنيور الرأسي. عايزين نعمل ثقب يكون متطرف خالص في الخشبة، يعني طرف الثقب يكون واضح أو على آخر حدود الخشبة بتاعتنا. واحد زوم كده يا خليل، أهو زي ما انتوا شايفين الريشة طرفها باين وهي بتاكل في الخشب. ممتاز، تمام كده. باستعمال بقى البنطة الكونو او بنطة التوسيع الهرمية هنوسع شوية فتحة الثقب اللي عملناه، بس عشان الخشب ما يتشرخش لازم نركب له قطعة خشب صغيرة كدعم قبل ما نبدأ الحفر. طبعا مش محتاج اقول ان كل اسماء المعدات والادوات اللي بنستعملها بسيبها في وصف الفيديو، فابقى بص بصة. تمام كده، وسعنا الفتحة او الدخلة بتاعة الثقب ال 8 مللي. ننظف بقى الفتحة اللي عملناها ونوسعها شوية بالكتر بالشكل ده. تمام قوي. المكدة الكبيرة بتاعتي 19 مللي، شوية طبعا، لازم السلاح اللي هنستخدمه يكون اكبر من كده، فهنستعمل سلاح الفارة. حلو قوي. التركة هنا اني لازم اخلي طرف الكاستير يكون طالع بره الخشبة ومسحوب بميل على الفتحة اللي عملناها لحد نهاية الطرف التاني منها. مهم قوي موضوع الميل ده. وطبعا هنمسك ده كله بالكلامبات او القمط. ايوه كده، لازم تبقى متثبته كويس. صعب بقى نشتغل على السدابه وهي مربعه بالشكل ده، هتتكسر، فلازم ننظف وننعم اطراف الاضلاع بتاعتها. اذا فلنستعمل الفاره الكهربائيه زميله كفاحي وعشره العمر. فيها ميزتين تحفه: زرار تثبيت الشغل اضغط عليه تفضل شغاله، وفيها الحزوز دي 3 مقاسات مختلفه عشان تشطف اطراف اي خشبه بشتغل عليها. السدابه بتاعتي يا دوب 9 مللي تقريبا، وعايزين بس نسهل عمليه اللف والشطف، فهنعوز نطير الشفه مش اكتر. عشان كده هنستعمل الحز الوسطاني لانه اصغر حز. نركب الشفط ونثبت التشغيل ونعدي السدابه على الحز الوسطاني. هو الموضوع مش محتاج دقة قوي، هو بس شطفة بسيطة. وطالما انت وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى ما تنساش تشترك معانا في القناة لو كنت مش مشترك، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا باللايك والشير عشان دايما نتقابل على خير. ايوه كده الشغل تمام، مشطوفة من كل الجوانب. نركب بقى السدابة في شنيور قوي. نبتدي بقى بسم الله ندخل طرف السدابة في الفتحة اللي عملناها. زوم تاني يا خليل معلش. ايوه، الكاستير هيبري طرف السدابة زي براية القلم الرصاص. هي دي الفكرة والزتونة. ممتاز. العود كامل الاستدارة وما فيهوش اي عيوب، وعشان بس النشارة الكتير دي ما تعكننش عليا هحط الشفط قريب من مكان خروجها. ونكمل بقى بري العود لحد ما نخلصه. العب ورقة بقى صنفرة 120 مثلا وندي العود لفتين وبقى عندي احلى اعواد. طب ولو عايز عود 12 مللي مثلا بنفس الطريقة. الكاستير متركب على فتحة 12 مللي متوسع طرفها وابري زي البراية. بس كده يا سيدي. بيفضل بقى عندي الطرف اللي كان داخل في الشنيور ده، اي منشار هشيله. واقصقص بقى الكوايل بالاطوال اللي تناسب شغلي، يعني اعمل كميات واشيلهم او اسيبهم اعواد طويله براحتك بقى يا معلمي. وخلاص كده يا خليل قفل الفيديو والمونتاج. ثواني، هنشيل بقى الفورمه اللي عملنا بيها الكويله 8 مللي ونكتب عليها، وبرده الفورمه ال 12 مللي. واحنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم، وكالعاده مش هوصيكم على لايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.